الشيخ عبد الله أن يأتي أمامنا ويخطب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. موضوع خطابتي اليوم قوة الرجولة الإيمانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها الإخوة، إن هذه الآية ترشدنا إلى أن قوة الإيمان هي سر بقائنا ومفتاح وجودنا ومصدر سعادتنا، وترشدنا إلى أن من وفق لقوة الإيمان فقد حصل النعيم كله. أيها الإخوة، اعلموا بهذه القوة الإيمانية يستطيع الرجل المؤمن أن يحول الضعف إلى قوة، والانهزام إلى فتح، والتعاسة إلى سعادة، واليأس إلى أمل، والجبن إلى شجاعة، والكسل إلى نشاط، والفشل إلى نجاح، والإحجام إلى إقبال على الحياة. لأن الإيمان يقود إلى النجاح وإلى الإخلاص وإلى الصدق وإلى الوفاء. أيها الإخوة، انظروا كيف لفت سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنظار الأمة الإسلامية إلى أهمية قوة الرجولة الإيمانية. مرة قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أتمنى رجالا مثل أبي عبيدة بن الجراح ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة فأستعين بهم على إعلاء كلمة الله. هذه هي قوة الرجولة الإيمانية التي أشار إليها سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فيا إخوة الإسلام، إن هذه الأمة المحمدية اليوم لا تحتاج إلى المعادن المذخورة والثروات المنثورة، ولكنها تحتاج إلى الرؤوس المفكرة والقلوب السليمة وإلى قوة الرجولة الإيمانية. فاكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، تابش حسن أدعوه أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته، وليستعد محمد مقصود. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فرئيس الحفل الكريم وإخوتي الأحبة، إنه لا بد أولا من الطرح أمامنا سؤالا مهما يكشف لنا حقيقة لقوة الرجولة الإيمانية، ولا بد من معرفة مظاهرها ودلائلها في تاريخ البشرية. فأيها الإخوان، فإن قوة الرجولة الإيمانية أي شيء في الحقيقة. فأيها الإخوان، ألا أن القوة في الحقيقة قوة يوجد فيها وجه الإيمان. فكان فيما مضى من الزمان كثير من الأمم والأقوام يضرب لهم أمثالا في القوة والشجاعة، حتى في البسالة والبطولة، وكانوا أرقى المدينة حضارة وأعظمها جسارة، لكنهم تخلوا وتخلفوا عن الإيمان، فهل ترى لهم من باقية؟ ولذلك قال عليه الصلاة والسلام أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. فتعالوا نلقي نظرة إجمالية على بعض مظاهرها في أغوار التاريخ. فها هو المسلمون أقل عددا في غزوة بدر، لكنهم تحلوا بالقوة الإيمانية. فماذا كانت النتيجة؟ اذكروا قول الله عز وجل: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وها هو القريش يشمر عن ساق الجد في إمساك مهمة الرسول، لكنه هو يلهج بقول: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر
القمر في يساري لما تركت. فهذه هي القوة الإيمانية، وهذه هي الرجولة الدينية التي يفتخر بها تاريخنا الإسلامي، والتي نمتاز بها نحن المسلمين في عصرنا هذا. فتعالوا أيها الإخوان ننشئ في أنفسنا قوة إيمانية ورجولة دينية لتكون كلمة الله هي العليا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.